السلام عليكم. récemment ظهرت واحد لا توندونس جديدة في الدومين تاع الانفورماتيك اللي هي الكلاود كومبيوتينغ. هاد لا توندونس ولينا نلقاوها بزاف في لي زوفر دومبلوا تاع لي زونتربريز، وبزاف لي زونتربريز يحوسوا على دي كومبيتونس في الكلاود. حبيت في هاد لا فيديو نشوفوا مع بعض واش معناتها الكلاود واش هما لي توندونس تاعو في الانفورماتيك تاع اليوم. نبداو على بركة الله. في الاول حبيت نعطيكم لا في جلوبال تاع لو فونكسيونمون دي زابليكاسيون سور انترنت. ابري راح نحكي لكم ليستوار تاع الكلاود وكيفاش ظهر لا بروميير فوا. فيغ لا فان راح نعطيو اون ديفينيسيون تاع الكلاود وراح نشوفو كيف لي توندونس تاعو. باش نفهمو كيف يمشيو لي زابليكاسيون سور انترنت، ناخذ كمثال لي زابليكاسيون اللي عندي في التليفون. باغ اكزومبل فيسبوك كي نفتح لابليكاسيون elle va faire une liaison مع le serveur تاعها distant. دونك لا ليزون هذه تخليني ناكسيدي لو كونت تاعي فيسبوك، تخليني نشوف لو كونتوني، تخليني باغ اكزومبل نحكي مع صحابي، نعيط لهم ايتترا. دونك هذه لا ليزون elle passe كيما نقولوا اترافير ان ريزو انترنت اللي راه ممثل بهذا الكرة الأرضية. وديريال الكرة الأرضية هذه كاين دي مليون دو سيرفور اللي راهم ديسباشي في الموند اونتيي. دونك باش نفهمو لي سيرفور هادو بخيرت هاد الصورة اللي تمثل اون سال ماشين اللي قادرة تكون سوا اون انترن في لونتربريز ولا قادرة تكون فيها سونتر دو دوني ان داتا سنتر. كيما راكم تشوفوا لا سال كيما معمرة بلي كابل، دونك نشوفو دي كابل داليمونطاسيون، كاين فونتيلاسيون ايتترا. هادو لي زارموار اللي فيهم نحطو لي سيرفور نعيطولهم دي بي. دونك لي سيرفور هادو سي دو ماتريال بروفيسيونيل، لي كاباسيتي تاعهم راه كبيرة بزاف. Par exemple, CPU, elle peut atteindre une centaine. Pour la RAM, تقدر تكون 1 Tera ou plus. Ça dépend le matériel, ça dépend le modèle, le type, etc. Donc, l'entreprise qui تحب augmenter la capacité تاعها باش تشري دي serveurs كيما هاك. ومن بعد تعيط لي زانجينيور تاعها باش يروحوا كيما حنا ينستاليو الماتيريال في بلاصتو. دونك l'installation كيما حنا تفوت على un ensemble d'étapes. كاينه الاولى بالاشات تاع الماتيريال، الدوزيام سكو كيما حنا لو كابلاج. دونك لي زانجينيور يجيو يركبوا السيرفور هذا يديروا لو كابلاج تاعو. ومن بعد لا تروازيام ايتاب سي لا كونفيغوراسيون اللي كنشوفوا ليكرون لهنا. لي زانجينيور هذو من بعد يجيو لهنا باش يكونفيغوروا الماتيريال تاعنا، باغ اكزومبل يحطوا فيها سو ريزو تاع لونتربريز، لي بارامتر تاع السيكوريتي ايتترا. Et après la phase finale, c'est la mise en production, معناه بلي لو سيرفور تاعنا راهو بري اتر يوتيليزي. كل لونتربريز تقدر تستعملو وتحط فيه لي زابليكاسيون تاعها. حبيت نعطيكم هاد لا فيديو اللي دارتها جوجل. سي ان بتي تور 360 اللي خلينا نشوفو ان داتا سنتر من الداخل. نديماري لا فيديو. راح نافونسي شويه باسكو شويه طويله. فوالا لهنا نقدر نديبلاسي افيك لا سوري باش نشوفو واش كاين لداخل. كيما راكم تشوفو كاين دي مليون دو سيرفور اللي راهم يخدموا، وراكم تسمعوا في لو بروي اللي لداخل. هذا لو سيستيم دو ريفرواديسمون تاع لو داتا سنتر. دونك كيما اللي عندنا في البيسي تاع الدار باغ اكزومبل، بصح هذا بلي بيرفورمون، راه يحافظ على كيما حنا درجة الحرارة تاع لي سيرفور، مسخانة كيما البرد، ويحافظ اوسي على ليميديتي تاع لي سيرفور ما تكونش طالعة بزاف وما تكونش هابطة بزاف باش لي سيرفور يخدموا كوريكتومون. بغاف لو داتا سنتر ماشي اي واحد يقدر يخدم فيه وماشي اي واحد يقدر يدخل له. ديجا باش تدخل لازمك اون اوتوريزاسيون ونيفيريفيو ليدونتيتي تاعك. العبد ما لازمش يكون عنده سوابق عدليه ولا اي جنحه يعني. كما راك تشوفوا لاجون هذا راه يسيرفي ديجا البيرسونيل، وكاين ميم دي كاميرا دو سيرفيونس لداخل اللي يخلينا نشوفوا واش كاين لداخل. زين نكملكم بلي الداتا سنتر ماشي اي واحد يقدر يخدم فيه، لازم فورماسيون سبيسيال على لا سيكوريتي سوا تاع لي دوني اللي فيه ولا لي سيرفور، كيما لا سيكوريتي تاع لاتر. يعني اون كا داكسيدون ولا اون كا يعني كارثه طبيعيه، كاين دي بروتوكول كي سابليك، وهذا الانسان يخدم داتا سنتر لازم يكون على بالو بهم. داير اللي حب يشوف لا فيديو راهي ديسپونيبل في اليوتيوب، بنحط لكم لو لين ان شاء الله. انا ننصحكم باش تشوفوها راهي تري انتريسونت. الحكايه تاع الكلاود بدات عند امازون في لي زاني 2000.
كما تعرفوا امازون c'est un vendeur de produits en ligne. دونك تروح لو سيت تاعهم تفتح ان كونت تخير لي برودوي تاعك تكومونديهم وتسلكهم باغ كارت بانكير اي ابخي تلحقيك لا كوموند. دونك الناس عجبتها الفكره بزاف ولات كوموندي لي برودوي تاعها ديريكتومون سور لو سيت امازون. ولات ميم تكوموندي لي كادو تاع لي فات دو فان داني يعني تاع نوال ولا راس العام ولات كومونديهم في لو سيت. دونك لو سيت واش يصرالو في الاول لان يكون لو نومبر موين دو كوموند يعني في الايامات العاديه ومن بعد راح يزيدوا في راس العام. ابخي راس العام يخلصوا لي فات النومبر تاع لي كوموند ينقص ويهبط. كيما قلت لكم قبيل لو سيت امازون سي اون ابليكاسيون اللي وراها كاين دي سيرفور. بيان سور فيو لا تاي تاع امازون ما كاينش ان سيرفور واحد كاين اون سونتين. سوبوزون في الاول يكون عندها 100 سيرفور لهنا في الايامات العاديه. دونك امازون باش سيبورتي لو ترافيك هذاك ولوغمونطاسيون تاع النومبر تاع لي كوموند في الفان داني واش تزيد دير باش تزيد تشري لي سيرفور واحد اخرين. كي نقول لكم تشري دي سيرفر واحد اخرين تفكروا ليماج تاع قبيل تاع لي دوز انجينيور اللي يروحوا للداتا سنتر بور لانستالاسيون تاع لي لو نوفو ماتيريال. دونك يعاود يعقب على لي ميم زيتاب لو كابلاج لا كونفيغوراسيون اي لا ميزون برودكسيون وهذا الشيء سا كوت شير بور امازون. الفكره انه امازون ما تودرش لي كليون تاعها باسكو الكليون كي ما يقدرش ياكسيدي لا كوموند تاعو با فورسيمون راح يروح لسيت واحد اخر ويكوموندي. دونك امازون elle va rater une occasion باش تبيع ان برودوي. سي بور سا تشري لي سيرفر هادو. دونك ابخي الفان داني امازون ترجع تفونكسيوني بلا كاباسيتي العاديه تاعها 100 سيرفر بصح لي سيرفر هادو ما تلقاوش دير بهم. دونك واش خممت دير قالت على ما نكريهمش لي زونتربريز واحد اخرين ونروطابيليزي لو بري تاعهم. دونك امازون في الايامات العاديه راح كما تخدم لي سيرفر تاعها راه تحتاجهم تلقاهم راهم ديجا بري بصح في لي جور نورمال سي دي زونتربريز واحد اخرين اللي رايحين يخدموا بلي سيرفر هادو. ولهنا جات الفكره الاولى تاع الكلاود باسكو امازون حكمتها دارير ديفلوباتها اون انترن وفي 2006 خرجت سكون ابل امازون ويب سيرفيس لو بروميير اوفر كلاود بوبليك. هذا هو اللوغو تاعو الاول ومن بعد ريسامون بدلوه عنده عامين ولا ثلاثه بدلوه رجع هكا. دونك الفكره دارير سكو امازون باش شرات دي سيرفور وحطت تما ديسبوزيسيون باش دي زونتربريز واحد اخرين يقدروا يكريهم ويستعملوهم باسكو لقات بلي الفكره راهي رونطابل. لو فات اللي تكري لي سيرفور هادو الا تربح دراهم. دونك واش دارت امازون دونك الا كري السحابه هذه اللي نقدروا ناكسيديو لها دوبي انترنت والسحابه هذه هي اللي تحكي مع لو ماتيريال داريير. دونك امازون دونك شرات لي سيرفور هادو دارت لا كونفيغوراسيون تاعهم كيما شفنا قبيل وحطت تما ديسبوزيسيون بال الناس بوزير لي بروفيسيونيل اللي يحبوا ريزيرفيو دي كاباسيتي. دونك هذه السحابه اللي كابابل باش تحكي مع لو ماتيريال فيزيك. بيان سور لهنا سي با سي سامبل كو سا باسكو كاين دي تكنولوجي تاع الفيرتواليزاسيون داريير ديفلوبات مع امازون اون انترن الوغ كو لي كليون واش يشوفوا جوست اون انترفاس كون فا ابلي بلو تار ان اوركستراتور. دونك هذا يقدر يكون ديريكتومون سور لو سيت ويب ou bien via des interfaces de programmation, des API, ce qu'on appelle des API. Donc Amazon, elle a développé l'offre تاعها à l'échelle internationale, وكما تشوفوا لهنا في la carte, هذو راهم لي data centers تاع Amazon في le monde entier. Bien sûr, les راهم en orange, c'est les data centers qui sont opérationnels, qui sont en production. Le reste, c'est à venir, اللي جايين سما من بعد إن شاء الله. Donc نقدر من بلاصتي نقدر نكري دي سيرفر في l'Europe, في l'Amérique ولا في la Chine. بالطبع كي جاي الكلاود كاين بزاف لي زونتربريز اللي اهتمت به على جات لا فاسيليتي اللي جات معاه. دونك باغ اكزومبل اون ستارت اب كيما تبدا ما يكونش عندها فورسيمون لي موين باش تشري دي سيرفور فيزيك وتسلك ناس باش يديروا لها الانستالاسيون. دونك واش ولات دير تلجا لا سوليسيون كلاود اللي تخليها افيك جوست اون انترفاس تقدر تكري دي سيرفور داريير. هذه الحاجه الاولى. دونك لي سيرفور راهم ديجا بري يسوي جوست لي ريزيرفي. دونك هي دير تسلك سكون ابل لا لوكاسيون دي سيرفور هادو اللي راهم واجدين. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الدوزيام راح تسلك واش راح تستعمل. باغ اكزومبل كان ديماري ان سيرفور على 8 وتحبسوا على 9 راح تسلك من 8 ل 9. الوغ كو بكري كي كنشري ان سيرفور فيزيك البري تاعو غالي بزاف وليتيليزاسيون مش راح تستعملو ديما فورسيمون. دونك الكلاود بروفايدر دونك يعطيها دي سكون ابل دي انترفاس باش تقدر تكري لي ريسورس سوا ديريكتومون سور لو سيت ويب تاعها سوا فيا دي انترفاس دو بروغراماسيون سكون ابل دي API. غادي من بعد نشوفوا الانتيري تاعها من بعد. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الدوزيام كاين دي زوفر كلاود بوبليك ça veut dire بلي لونتربريز elle va réserver des ressources chez un cloud provider public. وكاين كلاود بريفي كاين اون انتربريز يكون عندها لي كاباسيتي عندها لي مويان. دونك واش دير تشري ان داتا سنتر ولا اون بارتي وتشري هي بعد لي سيرفور وتنستالي ان كلاود بريفي تاعها ça veut dire ليتيليزاسيون راهو ليها برك
Alors que في le public, l'utilisation راهي mutualisée, ce qu'on appelle mutualisation des ressources, c'est-à-dire باللي في le même data center نقدر نلقى قداه كليون يستعملوا في les mêmes serveurs. Donc هذه la différence. كيما قادر حنا بعد في الدار نانستاليو الكلاود بريفي تاعنا، كاين ان لوجيسيال اللي راهو اوبن سورس ديسپونيبل نعيطو له اوبن ستاك، هذا يسفي جوست دافوار دي ماشين يكون عندهم لي كاباسيتي ملاح ونقدر نانستالي الكلاود بريفي تاعنا. دايوغ ميم كاين بزاف جامعات اللي راهي تنستالي في ميم شركات في الكلاود بريفي تاعها اون سو بازون سور اوبن ستاك. دونك باش تفهموا مليح لا فاسيليتي اللي جات مع الكلاود، راح نعطيكم ان اكزومبل براتيك. واش راح نديرو؟ راح نلونسيو ان سيرفور ويب اللي راح نحطو فيه باج اتش تي ام ال هالو وورد باغ اكزومبل. Allez, c'est parti. Donc pour la partie démonstration, je me suis connecté sur le site d'Amazon. راني في الكونت تاعي. في لا فيو هذه كيما راكم تشوفوا طلعت لي لا ليست دي سيرفور اللي عندي qui sont en train de tourner. لهنا j'ai lancé juste un serveur de test حبستو. Donc en vrai ما عندي حتى serveur. D'ailleurs باش lancer un nouveau serveur, on a deux façons, soit directement via le site. Donc je clique seulement sur lancer une instance et après je paramètre le serveur تاعي, soit via la ligne de commande اللي راح نديرو كيف كيف. Donc moi j'ai déjà préparé la commande. J'ai déjà paramétré l'environnement تاعي اللي يخليني ناكسيدي le compte تاعي. Et après راح نستعمل l'outil Amazon qu'on appelle AWS CLI اللي تخليني lancer le serveur تاعي. Bien sûr نحكي لكم على quelques paramétrages. La commande راهي شويه طويله. Par exemple لهنا l'image ID c'est l'image de base اللي راح يستعملها le serveur تاعي. C'est une image Linux. Le count نستعمل juste un serveur. Le type d'instance لهنا اللي définit كما حنا le CPU et la RAM تاع le serveur تاعي. داير كان بزاف لي تيب تقدر تشوفهم في لو سيت تاع امازون. لا كلي تاعي هذه لو نون تاع لا كلي اللي راح نستعملها pour des connexions SSH. Les connexions SSH sur le port 22, c'est des connexions sécurisées avec une clé privée et une clé publique. Il serait d'accéder le serveur تاعي. Les user data هنا c'est des scripts lancés في démarrage تاع l'instance. C'est des scripts qui vont se lancer automatiquement. D'ailleurs, donc نشوفوا le script هذا واش فيه. Et après d'autres paramétrages, عندنا Subnet ID c'est le réseau et le firewall تاعي. لهنا باش نخلي les connexions via le port 80 باش نقدر ناكسيدي le serveur web تاعي et le port 22 اللي خليني connecter via le SSH. Et après associé public IP address لهنا اللي تخليني تكون عندي une adresse publique attaché le serveur تاعي. قبل ما نلونسي لا كوموند نشوفوا برك واش كاين في السكريبت تاعي راهو في لو ميم دوسي. كما راكم تشوفوا سي دي كوموند باش بازيك. جانستال لو سيرفور نجينكس تاعي. لهنا اللي ما يعرفش نجينكس سي ان بروجي اوبن سورس. راح نستعمل حنا جوست لا باز اللي تخليني نافيشي اون باج اتش تي ام ال على الوورد. دونك فوالا جو لونس لا كوموند تاعي. هوب نزبر كوبي باست اي فوالا. لهنا تشوفوا لي كاركتيرستيك تاع لو سيرفور تاعي باش ندخل بهم كامل. نشوفوا نعاود نرجعوا جوست للانترفاس باش تشوفوا واش دارت لا كوموند. كيما راكم تشوفوا لو سيرفور تاعي اون تران دو ديماري في لا فاز d'initialisation. Bien sûr راح نستناو شويه ça va prendre quelques minutes pour le démarrage. دونك نحبس لا فيديو ان شاء الله ونرجعوا من بعد. دونك نعاود نرجع لا كونسول تاعي. كيما راكم تشوفوا لو سيرفور تاعي il a bien démarré. لهنا لو تشيك كونترول ريوسي et après عطاني une adresse publique. هذه l'adresse publique اللي تخليني ناكسيدي لو سيرفور ويب تاعي. D'ailleurs même on va faire le test ensemble. Juste un navigateur web. Hop, voilà. L'adresse publique. Sur le port 80 HTTP voilà. Et voilà. هنا كيما راكم تشوفوا voilà le message تاعي اللي حطيته في لو سيرفور ويب تاعي. راهو يمشي مليح. دونك باش نحبوا نموديفيو الميساج ensemble. نروحو ديجا نكونيكتيو لو سيرفور تاعي via le SSH. لهنا طبعا c'est l'utilisateur par défaut sur les images de Amazon Linux c'est de user. لهنا حط l'adresse publique تاع l'instance تاعي اللي نجيبها. هوب نجيبها من هنا. Et voilà. Là, je suis connecté. Donc, je peux passer en tant que route. Et après, modifier le fichier HTML à la page d'accueil, à le serveur web. Donc, c'est dans usr-nginx. Là, c'est HTML. La page, c'est index.html. Voilà le hello world. Donc, on va modifier juste le fichier ensemble. From Alamara Labs. Voilà. Je sauvegarde.
Là, bien sûr, je ferai juste la page. Voilà, je peux oublier le message, on se modifie. On regarde la console. بالطبع لهنا كنكمل le serveur تاعي نقدر نجي لهنا نقول له حبسو résilier donc voilà. Enfin, l'objectif de la démonstration c'était باش نعطي لكم برك la facilité اللي جابها الكلاود ملي كنت شفتو avec une ligne de commande. قدرت نلونسي un serveur ونصلي فيه un serveur web ونافيشي une page HTML hello world. Et après كي كملت من لو سيرفور طفيتو دونك ما حتاش اني ندير لوبيراسيون تاع الكابلاج اللي شفناها في الاول الانستالاسيون هذيك تاع الماتيريال وكلشي. لهنا راه لو ماتيريال راهو ديجا بري يسفي جوست ليتيليزي. ولهنا في كوتي فاكتوراسيون راني سلكت جوست كيلكو سنتيم ان فات ديماري السيرفور تاعي على كيلكو مينوت دونك سا مكوترا ان فات جوست كيلكو سنتيم. هذه هي لا فاسيليتي اللي جات مع الكلاود. Les applications خرجوا ريسامون اللي يعطيكم ان اسباس دو ستوكاج سور لو كلاود كيما درايف تاع جوجل كيما وان درايف تاع مايكروسوفت ايتترا كاين بي كلاود اون كلاود ايتترا. لافونتاج تاع لي زابليكاسيون هادو باش تقدروا تحطوا تفتحوا ان كونت وعندكم ان ستوكاج دو باز جو بونس دو 5 جيج تقدروا تحطوا لي دوني بيرسونيل تاعكم وهذو لي دوني راهم يكونوا ديسبو دوبي نيمبورت كيل بوين في الموند اونتيي ميم تستعملوا ان بي سي ولا ان تليفون بورتابل. Il suffit juste d'avoir une connexion internet وتقدروا تاكسيدوا لي دوني تاعكم. دونك لو بلان دو باز جينيرالمون قلت لكم سي 5 جيجا اللي راه ديسبو ومن بعد كي تدخلوا في لي زوبسيون كيما حنا نمشيو افونسي كيما لو شيفرمون كيما لو ستوكاج بلوس باغ اكزومبل دو تحبوا بلوس كو 5 جيج تما يبروبوز عليكم باش تسلكوا. هذا سكون ابل بون ان ستوكاج بوبليك. كاين اوسي لا بوسيبيليتي باش تكون عندكم ان ستوكاج بريفي عندكم في الدار. يسفي جوست تشريو ان سيرفور دو ستوكاج. عطيت ليكزومبل تاع سينولوجي معروف بزاف. دونك تشريو الماتيريال هذا تنستاليو في لو ريزو تاعكم وتخدموا به دو لا ميم فاسون كو لي زابليكاسيون اللي عطيتكم من قبل. لافونتاج تاع هذا سكو لي دوني تاعكم يقعدوا عندكم في الدار سيرتو لا كان عندكم دي دوني سونسيبل وتقدروا تاكسيدوا لهم دوبي نيمبورت كيل بوين في الموند اونتيي. هذا سان ستوكاج بريفي. عجبني هاد لا فوتو اللي تقول لك فينالمون ما كانش ان كلاود ماشي السحابه اللي تخيلناها ونشوفوها في السماء. الكلاود هذا واش هي سي عمليه كراء تاع لي ريسورس على ناس واحد اخرين وهذا سا باس بار انترنت. تزوج بلي السحابه هذه سيت لو لوجيسيال بيان لانترفاس اللي ناكسيدي لها دوبي انترنت وتخليني ناكسيدي لي ريسورس تاع ناس واحد اخرين ونستعملهم. هذا هو الكلاود. لهنا حبيت نعطي ان اكزومبل تاع لي كلاود بروفايدر بوبليك اللي معروفين على ليشيل انترناسيونال. Principalement, c'est des acteurs américains qui m'a Amazon, qui m'a Google Cloud ou qui m'a Microsoft Azure. Ou qu'il y a un acteur chinois, les Alibaba Cloud. Ou bien sûr, qu'il y a d'autres cloud providers à l'échelle nationale, les huma معروفين في les pays تاعهم برك. رانا شفنا كيف شو معنى تاع الكلاود وفهمنا لا ديفيرونس بين ان كلاود بوبليك et un cloud privé. Donc pour la conclusion, لازم تعرفوا بلي كي جا الكلاود جا معاه دي فاسيليتي وجا معاه دي كونسيبت جدد ما كناش نسمعوا بهم في الانفورماتيك تاع بكري. باغ اكزومبل لا نوسيون تاع ديفوبس هذه لا كولتور جديده اللي راهي ديستيني لي زونتربريز تاع الانفورماتيك اللي تخليهم يحسنوا لا كاليتي تاع البرودوي تاعهم. لا نوسيون تاع لوتوماتيزاسيون كيما شفتو قبيل في ليكزومبل avec une ligne de commande j'arrivais à créer un serveur web. La notion تاع le YAC infrastructure as code هذه parce que le cloud provider يعطينا ce qu'on appelle des interfaces de programmation des API. Donc كاين واحد لي لونغاج خرجوا يخليني نكتب ان بروغرام اللي بيه نقدر نكري الانفراستركتور تاعي. كاين لا نوسيون تاع كلاود ناتيف هادو سي دي لوجيسيال ou bien des produits qui sont adaptés للكلاود c'est-à-dire يمشيو غير في الكلاود. لا نوسيون تاع الفينوبس هذا الكونسيبت ديستيني لي زونتربريز اللي يكريو دي ريسورس في الكلاود بوبليك كي يكريو دي ريسورس في الكلاود بوبليك راح يسلكوا عليهم. دونك لو كونسيبت هذا سير ا اوبتيميزي لي كو في الكلاود. لا نوسيون تاع ديف سيكوبس هذه تخليني ندخل لا نوسيون تاع سيكوريتي في لو سيكل ديفوبس تاعي وتخليني جو برون كونسيديراسيون لا نوسيون تاع سيكوريتي في لا برودكسيون تاعي لا برودكسيون دو لوجيسيال. دونك هذه هي بور لا كونكلوزيون تاع اليوم. راح يكونوا دي فيديو اخرين اللي اكسبليكيو اون ديتاي لي كونسيبت هذو كامل. الا كان عندكم دي كيسيون ولا دي ريمارك بوزيهم في لي كومونتير والسلام عليكم.